ربع عبد الله لازم اليوم انه جامع الخط هذا يمر الصلحانيه، ولف بنا على محل تمر النية، يقول انا ما استانس ان انا اكل التمر هذا. والله انا شارب من يوم رحنا المدينة ورجعنا، وهالحين صاحب المحل بنفسه الله يعطيك الغنى ويكثر خيرك ويبيض وجهك ويجمع اللي يجيك خذ. ما شاء الله تبارك الرحمن. اقول الله انه يعطيك الغنى. ها يا حشر، ها طرفوك على طول. قريب على الذراع، على الذراع. لا لا اسمعوا، نبى نقسمها قسمة اخوان، نصها لخالكم ونصها لكم. شفت سعيد طلع على حقيقته يقول يشتري. هذا يقول كل يوم صلعة صلعة. الربع ما جت علي يلقح ولا يلحقك، كلها انتم تعرفون انا وش اقصد، بعدين انتم تعرفون يا رجال غلط حتى وانا هرج، ما هو وانا اكتب. انا اقصد تمر ما يلحقك كلام، اعرفه ومجربه. اما الغلط الاملائي جايز. وبعدين بعلمكم بحاجة، احنا واحنا مع الخط تشاورنا وقالوا نبع ندلبل نستانس وننبسط ومدري ويش، قلت يلا تم، ولا تخبرون انا ودي ارجع للبيت واللي مثلكم فاهم وعارف. هايا ارحم ملايين يا ابوي، ارحم ملايين. غير على الشاشات تضغطونها وانا متجود مفدكسون انصرم ظهري. وش تبغانا نسوي؟ وش ابغاكم تسوون؟ تبغانا نساعدك نجي في حضنه؟ يلا يا تعال نجي في حضنه. لا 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 تجون، خلاص اجلس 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 اجلس، خلاص خلاص خلاص. تبغانا نجي جيت. يا ربي لك الحمد والشكر على سلامة الوصول. حي هالشوف انا شهاد يا حليت حليلة. خاطري توسع الخاطر. اي والله توسع الخاطر انا ابوك. الحمد لله وصلنا، يا ربي لك الحمد والشكر. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. بسم الله توكلنا على الله. استانسات ومراح جديد علوم زين. ها الحين انزل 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 اوريك عكروش، انزل انزل نبى نصلي اول شيء. دائما لا إله إلا الله، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة. قدمت لا تعبت أنت، لا يا بندر تسوي حركات. والله أنا أحب المدينة، وبعدين جاكم هدايا وجاكم حركات. والله الله يسامحك، الله يسامحك. ليش ما علمتني يا حاج؟ والله اسمع يا قال لا أبوي يقول لا يا الأسد، أقسم بالله أن أول تعليق جاني طلعت عليه يوم الورد والهديه اللي تقدمت للعيال، انه واحد كاتب الاسد بيزعل ليش ما جاء ورد. والله العظيم من الصادق اني زعلان وليه ما اخذت. يلا حي من جاء، يلا حي من جاء، يا مرحبا. ما شاء الله اصدقائنا في الجنوب، الله يحييكم ولا تعبتوا. يا ولد عيالك.